هذه حطة يومية مشاهدينا، أهلا بكم. الإحصائيات العالمية لانتشار الوباء أشارت حتى ظهر اليوم إلى أن عدد المصابين في العالم بلغ ما يربو على 107,446,490 في حين أن عدد الوفيات بسبب الفيروس قد ارتفع إلى 2,352,288 من إجمالي الإصابات. أما حالات الشفاء فاقت 79,384,700 حالة شفاء. إلى الخريطة مباشرة، الولايات المتحدة الأمريكية لازالت متصدرة القائمة ب 27,799,946 إصابة. الوفيات عند 479,772. الهند الثانية عالميا من حيث الإصابات بنحو 10,858,300 إصابة، 155,280 حالة وفاة. البرازيل 9,602,034 إصابة مؤكدة، 233,588 حالة وفاة. ماذا عن الصين؟ فتجاوزت الإصابات فيها 89,720 إصابة مؤكدة، 4,636 حالة وفاة. إيران هي الأخرى لازالت تسجل إصابات بنحو 1,481,396 إجماليها، 58,625 حالة وفاة. تركيا تخطت حاجز 2,548,195 إصابة مؤكدة، 26,998 حالة وفاة. دول جوار الليبي من مصر البداية كالمعتاد، وسجلت حتى هذه الساعة 170,780 إصابة مؤكدة، 9,751. ماذا عن تونس؟ 7,332 حالة وفاة، 218,564 إصابة. المغرب عند 476,125 إصابة مؤكدة، 8,424 حالة وفاة. الجزائر عند 109,000 إصابة و559 حالة الوفاة عند 2,924. السعودية سجلت نحو 370,987 إصابة مؤكدة، 6,410 حالة وفاة. العراق هي الأولى عربيا من حيث الإصابات، سجلت 632,257 إصابة مؤكدة، 13,134 حالة وفاة. الإمارات العربية المتحدة عند 332,603 إصابات مؤكدة، 947 حالة وفاة. إلى أوروبا فالأرقام لازالت تسجل. فرنسا عند 3,160,235 إصابة مؤكدة، 80,147 وفاة. ألمانيا عند 2,302,051 إصابة مؤكدة، 63,271 حالة وفاة. إيطاليا عند 2,655,319 إصابة، 92,000 وحالتي وفاة. ماذا عن بريطانيا؟ سجلت 3,972,148 إصابة مؤكدة، 113,850 حالة وفاة. أخيرا إسبانيا عند 3,05,487 إصابة مؤكدة، 63,061 حالة وفاة. وهذه جولة على أخبار كورونا المحلية في حصيلة تعتبر هي الأقل منذ فترة. سجل المركز الوطني لمكافحة الأمراض 467 إصابة موجبة بفيروس كورونا، مقسمة بين 367 حالة جديدة و100 حالة مخالطة، لعدد 2,580 عينة تم فحصها.
467 إصابة بالفيروس في آخر إحصائية للمركز الوطني لمكافحة الأمراض في مؤشر منخفض نسبيا منذ فترة. الحالات جاءت مقسمة إلى 367 حالة جديدة و100 حالة مخالطة، وجاءت محصلة لفحص الPCR الذي تم إجراءه على عدد منخفض نسبيا أيضا ل 2580 عينة. اللجنة الإعلامية للمركز أوضحت أن الحالات جاءت مرتفعة في مدينة طرابلس بإصابة 236 شخصا، تليها مدن مصراتة وزليطن وجنزور والزاوية المركز. وسجلت حالات الشفاء ارتفاعا مستمرا على غرار الإحصائيات السابقة ب 2009 حالات شفاء، سجلت منها طرابلس 921 حالة شفاء و25 حالة شفاء في مدينة بني وليد، 22 حالة في الزاوية المركز و14 في مصراتة، و13 حالة تعافي في رحبات، و4 حالات في جدابية و2 في درج. حالات الوفيات سجلت الإحصائية عدد 7 حالات، حالة واحدة في كل من الجفرة ومسلاتة وبني وليد ورحبات وسبها ومرزق والزاوية المركز، ليبلغ إجمالي تراكمي الحالات للإصابات في عموم البلاد منذ تفشي الوباء 126,028 إصابة و107,386 حالة شفاء، بينما الوفيات سجلت حتى هذه الإحصائية 1989 حالة وفاة. شكك رئيس المركز الوطني للوقاية من الأمراض بدر الدين النجار في تصريحات خاصة ل 218 إمكانية أن يبدأ التلقيح ضد فيروس كورونا في ليبيا مطلع مارس المقبل، مشيرا إلى تباطؤ وتراخ في التواصل مع شركات تصنيع المطاعم. فيما يخص التطعيم الحقيقة ما زالت الإجراءات اللي تقوم بها اللجنة العلمية الاستشارية لتوريد التطعيمات ما زال ما فيش تاريخ واضح، حتى وإن أعلن المسؤول في اللجنة على التطعيمات أنه ممكن يكون مع بداية شهر مارس، ولكن يعني نشوف فيها الإجراءات ما زالت ضعيفة. ما زال مفروض في جهد كبير تبذل الوزارة من خلال جهاز الإمداد الطبي أو من خلال المركز الوطني لمكافحة الأمراض للاتصال بالشركات اللي تصنع في التطعيمات والإسراع في توريد التطعيمات لإنقاذ ناسنا من خطر الموت اللي تسبب فيروس كورونا، وأسوة بكل دول الجوار. احنا نشوفوا حتى في التعليقات أن الصومال بدأت تطعم من 5 أيام وكل دول الجوار، فاحنا الحقيقة أولى من عندنا الموارد وعندنا الإمكانيات، ولكن هناك خلل يعني حقيقة في ظني هناك خلل في الإجراءات. يجب تكثيف التواصل وإشراك الجهات ذات العلاقة، سواء كانت وزارة الصحة، جهاز الإمداد الطبي، ربما المركز الوطني والجهات الأخرى اللي لها علاقة، للإسراع في توريد التطعيمات حتى نقي أنفسنا ونقي ناسنا من حدوث وفيات من فيروس كورونا إن شاء الله. وبالإجابة عن العودة إلى المدارس، وضع النجار عدة اشتراطات لاستئنافها، محذر من مغبة الاستعجال في العودة إليها. بالنسبة للعودة للمدارس، زي ما اطلعت اليوم في إعلان على نتائج تقييم المرافق التعليمية في وزارة التعليم بالتعاون مع المركز الوطني لمكافحة الأمراض وكذلك تعليمات اللجنة العلمية الاستشارية. فالحقيقة كان المركز أطلق مبادرة اللي هي الرجوع للتعليم، ولكن بحذر. التعليم ما لم يكن هناك مرافق تعليمية تنفذ كل الإجراءات الوقائية والاحترازية، سوف لن يكون هناك عودة للتعليم. العودة للتعليم لابد مشروطة. لما تكون المدارس، أي مدرسة تكون قادرة عندها الإمكانيات وملتزمة بتنفيذ الضوابط الصحية، ممكن يرجعوا الطلبة للمدارس. عدا ذلك ستكون المرافق التعليمية بؤرة لانتشار هذا المرض، ومن خلال الطلبة هنا يرجع المرض ممكن للبيوت، للفئات ذات الاقتطار، الكبار في السن والمرضى بالأمراض المزمنة، ويتسبب في نشر الإصابة وحدوث الوفيات. فهذه الرسالة اليوم من خلال الاجتماع اللي بيوصلوها في وزارة التعليم، لابد التعليم تكون عودة آمنة. العودة الآمنة أن كل مدرسة يندر لها تقييم، إذا كانت متوافقة إمكانياتها وإجراءاتها عند القدرة أن ترجع الطلبة يقروا في وضعية آمنة جدا جدا وما فيش انتشار المرض ترجع. عدا ذلك مفروض ما ترجعش. وخلال تصريحاته الخاصة ل 218 حذر النجار المواطنين من دخول البلاد إلى منزلق حرج.
كل الناس مفروض ترتدي الكمامات، كل الناس مفروض تحافظ عليه التباعد الجسدي وتحافظ عليه استمرار التعقيم. واللي أهم من هذا كله هو منع التجمعات، خاصة ونحن الآن نمر بالموجة الثانية لجائحة كورونا زي ما تعصف بدول العالم الأخرى. احنا ليبيا ليس استثناء، وتعرضنا لهالموجة هدية ولاحظنا ارتفاع في أعداد الحالات من خلال بيان المركز الوطني ومن خلال ارتفاع المنحنى الوبائي اللي عرضتها اللجنة العلمية للوبائيات في المركز، وأيضا هناك ارتفاع في أعداد الوفيات في الأسابيع الماضية. فما لم نلتزم كناس مواطنين وبالتعاون مع الجهات ذات الاختصاص، فالحقيقة ربما نكون قادمين على كارثة يزيد يرتفع فيها عدد الوفيات لا قدر الله. قال عضو اللجنة الاستشارية العلمية لمجابهة كورونا علي المقدمي خلال مؤتمر صحفي إن لقاحات كورونا ستصلنا عندما تكون الدولة الليبية مستعدة لذلك، ونحن نطمح لأن نكون مستعدين خلال أسبوع أو أسبوعين من الآن. تطعيم الحقيقة قدمنا فيه وحيجينا 20% اللي حيكفي للسكان اللي هم الفئة الخطيرة والخاصة، اللي هم أول شيء العاملين في القطاع الصحي بالذات في خط الدفاع الأول، وكذلك بعدين بعد ال 65 سنة، وبعدها ذوي الأمراض المزمنة، وبعدها أيضا حتى الإعاقات والأمهات الحوامل وغيرها. وبعدها آخر شيء حتكون من الفئة العمرية من 18 سنة إلى 60 سنة إن شاء الله. الحقيقة التطعيم حيكون متوفر، ونحن بشرف أخذناه تحت مظلة كوفاكس. كوفاكس هذه مظلة عالمية ما فيهاش سرقة، ما فيهاش بزنس، ما فيهاش كذا، وأخذناها من شركات محترمة غربية، والحقيقة حتوصل إن شاء الله، لكن أمتى؟ عندما نحن نكون جاهزين، وأنا نطمح هذه الجاهزية خلال الأسبوع الجاي والأسبوع اللي بعد حنكون جاهزين. وأهم شيء اللي عندنا هي إنشاء منظومة إلكترونية بحيث كل مواطن يسجل فيها اسمه وعمره وما هي الأمراض اللي عنده وما هي مهنته وين يسكن وين ياخذ تطعيم، سواء كانت الجرعة الأولى والثانية. والحقيقة لا تعطى بمحسوبية ولا واسطة، يعني حتى مركز التطعيم اللي حتعطى في هذه التطعيمات يبقى عنده عدد معين، أنت حتطعم 40، أنت حتطعم 150، ابتداء من اسم فلان وانتهاء من فلان. اللي حيغيب حيترك لآخر المطاف، بعد ما تنتهي إن شاء الله الحملة حيجي وحيطعم بنفس المركز. ونأمل من الجميع التعاون، وكذلك عندنا عدة فرق من ضمنها سلامة التطعيم ومتابعة الأعراض أو الآثار الجانبية للطعم وسلامته، ووزارة الداخلية بتوقف معنا بكل ثقة وبكل عمل لسلامة التطعيم. عقدت اللجنة الاستشارية لمكافحة فيروس كورونا اجتماعا بحضور وكلاء وزارة الصحة للشؤون الإدارية والمالية والإمداد والمشروعات، إذ ناقش الاجتماع آخر مستجدات الوضع الوبائي وبحث إمكانية توفير تلقيح كورونا ومدى استعداد المراكز المكلفة بإعطاء التطعيمات وجاهزيتها من حيث خدمات تخزين والتوزيع لتطبيق خطة التطعيم على وجه صحيح يضمن أداء الخدمة للمواطنين. شارك المركز الوطني لمكافحة الأمراض في الاستعدادات باستقبال اللجنة المكلفة من الاتحاد الإفريقي لكرة القدم بزيارة ليبيا ملعب طرابلس الدولي بعد دعوة من الاتحاد الليبي لكرة القدم للمركز الوطني للمكافحة. بمناسبة اللي هو حضور وفد من اللي هو الاتحاد الافريقي لكرة القدم الكاف. الوفد هذا طبعا جاي ان شاء الله اللي هو تقييم الوضع بشكل عام لرفع الحظر على الملاعب الليبية باش يعني يبدا المنتخب والفرق تلعب يعني في ارضنا. طبعا الموضوع يشمل عدة تقييمات، يعني من ضمنها تقييم امني وتقييم صحي، فاحنا كمركز وطني لمكافحة الامراض موجودين هنا اليوم باش نساعدوا اللي هو الاتحاد الليبي لكرة القدم ان التقييم يكون او يظهر بصورة جيدة، موفرين يعني جميع الامكانيات. يعني اللجنه هذه او الفريق اللي جاي يعني بيعرف معلومات عليه الوضع الوبائي، امكانيه الدوله الليبيه للتشخيص للمتابعه،
بشكل عام الوضع الصحي. الفريق طبعا من المركز الوطني متنوع من جميع الفرق ومعظم يعني اكثر من تخصص باش نغطوا اللي هو الشيء اللي هو المطلوب منا. موجود اللي هو العياده المتنقله، سيارات الرش، الفنيين اللي هم خاصين باخذ المسحات من فرق الرصد، الفريق الاعلامي موجود. قام المدير المساعد لإدارة المستشفيات بوزارة الصحة بالحكومة الليبية رياض الخزعلي بزيارة تفقدية لمركز البيضة الطبي للوقوف على التجهيزات الطبية. رافق الخزعلي في زيارته التفقدية مدير مركز البيضة عبد الرحيم مازك للاطلاع على التجهيزات الجارية بأقسام العناية والقسطرة، حيث قام بمتابعة التجهيزات النهائية ل14 سريرا بقسم العناية الفائقة و20 سرير بعناية القلب والقسطرة القلبية. تعليم كباو، وفي من هناك نظمت التعليم ندوة للعناصر الطبية التابعة لها عن فيروس كورونا تحت شعار من أجل عودة آمنة لتلاميذنا. الندوة أقيمت بالمركز الثقافي كباو، شملت العناصر التعليمية من بلدات تندميرة، تمشيات، فرسطة، المجايرة وكباو، بالتعاون مع لجنة جائحة كورونا وإدارة الخدمات الصحية بهدف وضع آلية للتعامل مع الطلاب لدى فتح المدارس وتطبيق الإجراءات الصحية. كثيرة تحت شعار من أجل عودة آمنة لتلاميذنا بالمؤسسات التعليمية، قامت مراقبة تعليم كباو وبالاشراف الفريق المشكل بالمراقبة والتنسيق مع مكتب الصحة بالبلدية بإقامة دورة أو ورشة اللي هي عن جائحة كورونا وكيفية اللي هي الاستعدادات والإجراءات ومتابعة اللي هي الإجراءات الاحترازية لمكافحة كورونا. أبرز النقاط اللي هي التأكيد على التباعد الجسدي داخل الفصول والتهوية وطريقة الطالب اللي هي يتعود عليها لكيفية لبس الكمامة، أيضا اللي هي كيف يتم الإلقاء بها لما بخارج المؤسسة، وطبعا اللي هي التباعد أيضا التركيز اللي هو على التباعد الجسدي والتهوية داخل الفصول، لأن لم يتم اللي هو الشرطين هذول متواجدين في المدرسة يعتبر اللي هو الشروط اللي هي غير متوفرة من ضمن الاستبيان اللي تم تعبئته من خلال المؤسسات التعليمية في الفترة الماضية. هذه الأسبوع اللي فات تم اللي هو تعبئة استبيانات لكل المدارس وتأكيد على التباعد الجسدي داخل الفصل والتهوية الجيدة داخل الفصل. طلقت بالمقر الفرعي لمجلس نواب الشعب التونسي حملة تحليل لنواب وموظفي المجلس ضد فيروس كورونا. المقر الفرعي لمجلس النواب شهد بعد تلقيح جلسة للنظر في مشروع قانون يتعلق بترخيص الدولة في الانضمام المبادرة العالمية لتسهيل إتاحة اللقاحات ضد فيروس كورونا وفي الالتزام بالشروط العامة المحددة من قبل التحالف العالمي من أجل اللقاحات. تونس في الاستثمار ومراجعة الوضع الصحي وتونس قادرة باش تكون مركز عالمي استشفائي اللي يشع على المحيط نتاعو. في منتصف شهر فيفري باش توصل الكمية الأولى من تلقيح فايزر، ومع بداية شهر مارس باش توصل 2 مليون جرعة أخرى من فايزر و4 مليون جرعة عن طريق مبادرة كوفاكس اللي اليوم باش نصادقوا عليها في هذا المجلس. الأعراض الجانبية شفناهم وموجودين ومعروفين، وهما ما يتبدلوش ما يتخلفوش على أعراض جانبية متاع عدة تلقيح المستعملة. هي شوية سخانة ساعات بعد نهار ولا نهارين، وجعة راس، فشلة، وهذه معروفة. ثم أعراض جانبية نادرة زادة معروفة دونك وموجودة، وتوا أني أكثر من هكا، وخاصة في تونس احنا شفنا توا تلقيح هذوما خذوه أكثر من 100 مليون شخص في العالم. ما فماش معناها حاجات معناها تذكر ولا حتى حاجات نادرة جدا اللي هي مخطرة، حتى صارت حالات وفيات بعد ما ناس خذوا التلقيح، لكن ما فماش معناها علاقة بين معناها اقتناء التلقيح ولا عملية التلقيح والوفاة. عادة الناس هما كانوا متقدمين برشا في السن وعندهم أمراض أخرى وكل شيء. دونك ما يلزمناش نكونوا متخوفين.
أعلنت بعثة الخبراء التابعة لمنظمة الصحة العالمية المرسلة إلى الصين صعوبة تحديد مصدر الفيروس، إذ أن الخبراء عقدوا مؤتمرا قالوا فيه أنهم لم يتمكنوا من معرفة مصدر الحيوان المسؤول عن تفشي كورونا وانتقاله بين البشر، لكنهم أكدوا أن الأخبار عن تسربه من معهد ووهان الصيني مستبعدة للغاية. مؤتمر لم يأتي بخلاصة عن أصل الفيروس كما كان متوقعا، إذ أن البحث من هذا النوع يستدعي دراسة عوامل عدة من أهمها الوقت. بيتر مبارك رئيس وفد منظمة الصحة المبعوث إلى الصين قال إن انتقال فيروس كورونا المستجد من حيوان إلى آخر وانتقاله إلى الإنسان هي أكثر الفرضيات، وأن العمل على تحديد المنشأ يشير إلى مخزونات طبيعية للفيروس في الخفافيش، ولكن من غير المحتمل أن تكون في ووهان عوضا عن تطلب ذلك لبحث مستهدف وأكثر تحديدا. المعلومات التي نتجت عن التحقيق جديدة، ولكنها لا تغير الكثير من التصورات. هذا أكثر ما أوضحت البعثة، مضيفة أن فرضيات انتشار الفيروس من معهد ومختبر ووهان الصيني هي مستبعدة للغاية. العلماء الصينيون المشاركون بالمؤتمر تحدثوا عن وجود فيروسات على الأسطح بسوق المأكولات الشعبية للمرة الأولى، ولكن من المستحيل تحديد كيفية وصولها إلى السوق، وقد تكون انتقلت عن طريق الناس أو الحيوانات. تيدروس أدهانوم غيبرسوس مدير منظمة الصحة العالمية قال إن التصدي لجائحة كورونا تمر بتحديات صعبة في كلمة له أمام مبادرة تسريع إتاحة أدوات مكافحة كوفيد-19، معزيا ذلك إلى أسباب منها أن 90% من الدول التي تعطي اللقاحات لسكانها هي بلدان غنية، و75% من الجرعات التي أعطيت للناس نحو 130 مليون جرعة وزعت في 10 بلدان فقط، وهناك 130 دولة يقطن بها 1,500,000,000 شخص لم يعطى سكانها أي جرعة بعد، وبهذا تتعرض كوفاكس الهادفة إلى توزيع العادل للقاحات للتهديد يوما بعد يوم. وأشار مدير المنظمة عبر وسائل صحفية إلى أن الأنباء التي تتعلق باللقاحات التي تم تطويرها هي أنباء مقلقة، إذ أن الأخبار والتقارير الأولية تشير إلى أن اللقاحات أقل فاعلية ضد سلالة جنوب أفريقيا، ومن الواضح أن منتجي اللقاحات عليهم تعديل جرعاتهم لمعالجة التطور الجيني المستمر لفيروس كورونا. صرحت وكالة الأنباء الأذربيجانية ترند عن إجراء أول اختبار من نوعه في العالم لاستخدام لقاحي استرازينكا وسبوتنيك لبيان فاعلية الاستخدام المشترك ونتائج اللقاحين. وأكدت وكالة الأنباء استنادا إلى وزارة الصحة الأذربيجانية بدأ البحث بنهاية شهر فبراير الحالي سيتم إجراء استخدام مشترك للقاحين بموجب بروتوكول التجارب السريرية لتقييم مناعة وسلامة الاستخدام المشترك. بدأت منظمة الصحة العالمية مباحثات لاتخاذ توصيات حول استخدام لقاح إكسفورد أسترازينكا على إثر تعليق جنوب أفريقيا للتلقيح بواسطة لقاحها والشكوك التي أثيرت حول فاعليته بحسب الشرق الأوسط. وأظهرت دراسة في جوهانسبرغ أن لقاح أكسفورد يوفر حماية أقل على الأعراض الخفيفة والمتوسطة على فيروس كورونا المتحور في جنوب أفريقيا. خففت السلطات الروسية قيودها في مدينة موسكو بشكل تدريجي بحسب وسائل إعلام روسية، إذ أن نائبة عمدة موسكو لشؤون التنمية الاجتماعية أشارت إلى تحسن الوضع في المدينة. وسمحت السلطات الروسية بالبدء بتقليل القيود تدريجيا، وضمت هذه الإجراءات الجزئية مكاتب تسجيل الأحوال المدنية وقاعات حفلات الأعراس لتعود لممارسة مهامها بشكل اعتيادي. صورة اليوم لمجموعة من العاملين في قطاع الصحة ينتظرون دورهم لتلقي جرعة من لقاح فيروس كورونا في البيرو. ختام نشرة تطورات كورونا حول العالم. للمزيد 218tv.net في القسم الخاص بفيروس كورونا. شكرا لكم ولمتابعتكم الدائمة وأطيب الأمنيات.